اهلا ومرحبا تلاميذ الاولى بكالوريا. دونك مرحبا بكم في هذه لا فيديو جديده على لا برودكسيون اكريت. دونك قبل ما نبداو لا برودكسيون اكريت بغيت نذكركم يعني بالموقع فين ممكن تلقاو جميع الدروس اللي كنحط في هذه لاشين يوتيوب، ولكن بواحد الطريقه اللي هي منظمه، يعني منظمه مزيان. دونك في هذا لو سيت هذا اللي هو www.1bacfr.weebly.com. دونك في هذا الموقع هذا غادي تلقاو دروس ديال اللغه، تلقاو دروس ديال يعني لا برودكسيون اكريت، وكاينين بيان سور دي زيكزامان اللي هما دي زيكزامان كوريجي. في لا برودكسيون مادام اننا في لا برودكسيون اكريت، فاش غادي تدخلوا لهذا الموقع هذا فانتم غادي تلقاوه بواحد الطريقه يعني منظمه مزيان اللي كيحتوي على جوج ديال لي كاتيجوري. دونك في الاول فهو كيشرح هنايا لي فيديو، 5 ديال لي فيديو كيشرحوا ليا يعني المنهجيات اللي ممكن نكتب بهم، دونك جميع المنهجيات اللي ممكن نكتب بهم. من بعد لا بارتي الثانيه دونك فيها دونك هاد لي برودكسيون اكريت اللي كنسجل. دونك هنايا كاين لو سوجي 1 لو 2 لو 3 لو 4 بيان سور ولو 5 اللي غادي ندير اليوم فاش غنتهي من هاد الحلقه هذه، فانا غادي نزيد لكم مع هاد لي فيديو هادو. دونك نتمنى ان تكونوا كتستافدوا مزيان من هذا الموقع هذا. الموحد ما بقى ليه والو، دونك خصنا نحزموا مزيان اي اون فونس او تري بون كوراج. On revient à notre expression, l'expression d'hier aujourd'hui, le sujet. Donc, on a fait le 5e sujet. Donc, ce sujet, donc beaucoup de gens, pour se soigner ou pour trouver des solutions à leurs problèmes, consultent un frère, un guérisseur ou un voyant. Pensez-vous qu'ils ont raison? Donc, نشرحوا شويه لو سوجي. فهو كيقول لنا بزاف ديال الناس pour se soigner باش يتعالجوا ou pour trouver des solutions à leurs problèmes ولا باش يلقاو يعني حلول للمشاكل ديالهم. elles consultent يعني كيستشروا ولا كيمشيو عند لي فقيه، les guérisseurs ou bien les voyants. Pensez-vous qu'ils ont raison؟ واش نتا كتظن انهم على حق؟ دونك هنايا اون غروسو مودو هنايا لو سوجي ديالي سي فهو على لا سوبرستيسيون اللي كنسميوها دونك على الشعوذه. داكوغ، دونك على الشعوذه وعلى الناس اللي كيمشيو للفقهاء، كيمشيو للاضرحه. دونك هنايا غادي هذا هو الموضوع ديالي. دونك كما دائما يعني كما بحال الحلقات السابقه دائما غادي نقول لكم جيبوا واحد الورقه وستيلو دونك باش تنوطيو المصطلحات اللي جديده، لي زادجيكتيف اللي جدادين، لو فوكابولير والمنهجيه. طبعا انتم غادي تشوفوا انني دائما كنخدم بنفس المنهجيه، شنو اللي كيتبدل فقط لي زارغومون اي لي زيكزامبل. Donc on commence notre introduction. Je démarre l'introduction. Elle va sans dire que la superstition est une croyance illogique et contraire à la foi religieuse. Donc هاد لا بارتي دونك كما كنعرفوا كما كنقول لكم دائما ان لا برودكسيون اكريت كتكون من 3 ديال الجمل ولا ديال نقدروا نقسموها على 3. الفقره الاولى ولا الجمله الاولى فهي كتكون واحد لو كونستا ولا واحد الشرح، اون ديفينيسيون ديال هذيك الظاهره اللي بغينا نهضروا عليها. داكوغ، دونك فانا هنايا عطيت il va sans dire يعني il va sans dire que la superstition. دونك غادي نقولوا ان او حتى شي واحد ما يقدر ينكر ان لا سوبرستيسيون ولا الشعوذه est une croyance illogique، هو واحد الايمان اللي هو غير منطقي، et contraire à la foi religieuse، هو ضد يعني ضد ديك لا فوا ريليجيوز، يعني ضد الدين ديالنا ولا ضد هذوك الروحانيات ديالنا ولا القلب ديال الدين ديالنا. دونك واخا هاد لا سوبرستيسيون يعني راه متعارضه مع الدين وراه ماشي منطقيه، بورتون ولكن او لا مي او لا نياموان، دونك هادو التاليان لوجيك اللي كنستعمل. دونك بورتون beaucoup de gens recourent à cette pratique pour se guérir ou pour trouver des solutions à leurs problèmes. يعني واخا داكشي يعني واخا هاد لا كرويونس راها اللوجيك وراها كونترير لا ريليجيون، ولكن بزاف ديال الناس الغوكور يعني كيمشيو لهاد لا براتيك لهاد الممارسه هادي بور سو غيرير يعني باش يتعالجوا سو غيرير ولا سو سوانيي او بور تروفي دي سوليسيون ا لور بروبليم ولا باش يلقاو حلول يعني لبعض المشاكل اللي كتكون عندهم. دونك جو دون دي زيكزامبل ديال هاد المشاكل. باغ اكزومبل لو مارياج، الناس كيمشيو للاضرحه باش يتزوجوا، او لا دي بروبليم دو فامي يعني باش يكون عندهم ابناء، او لا باش دونك فهي داخله حتى هي في المارياج، ولا كيكون عندهم دي بروبليم اللي هما فينونسيير يعني مشاكل اللي هي ماديه، مثلا كيبغي الغنى وكيبغي يسترزق عن طريق الاضرحه. دونك هذه هي لا دوزيام باراغراف دونك او لا دوزيام فراز. دونك لا بروميير فراز بدنا كنعطي واحد لو كونستا ولا واحد لا ديفينيسيون. لا دوزيام فراز في الانتروداكسيون فانا كنعطي يعني شنو هو الموضوع اللي ولا علاش غادي نهضر تقريبا.
Après, alors, quelles sont les raisons? Donc, d'abord, on a le développement. Alors, quelles sont les raisons et les justificatifs balancés pour une telle pratique? يعني شنو هما les raisons, شنو هما les arguments, شنو هما الحجج ou les justificatifs يعني اللي كيعطيو هاد الناس باش يبرروا يعني هاد la pratique. Donc, pour justifier donc une telle pratique. D'accord? Semble-t-il raisonnable d'encourager cette conduite يعني واش من المنطقي اننا نشجعوا على هاد لا كوندويت ولا هاد لا براتيك ولا واش من المنطقي اننا نشجعوا على لا سوبرستيسيون على الشعوذه. دونك هنايا غادي نشوف على الاسئله اللي طرحت طبعا كما كنعرفوا في لو ديفلوبمون كما قلنا خصنا نلقى واحد دو باراغراف. لو بروميير باراغراف هنايا دونك في غادي نجاوب على السؤال الاول اللي هما شنو هما لي ريزون ديال هاد الناس اللي كيمارسوا الشعوذه علاش كيمارسوها شنو هما الحجج ديالهم. داكوغ après غادي نعطي في لو دوزيام باراغراف اللي هو كنبدا بيرسونيلمون دونك غادي نعطي الراي ديالي avec les arguments ديالي. donc tant que je suis un contre مثلا la superstition عاد ندوز لا conclusion ديالي. donc on revient donc le premier paragraphe ديال le développement. donc on revient le premier paragraphe ديال le développement. Les gens pratiquant la superstition, donc les nas les qui défendent leur pratique par un bon nombre d'arguments. Donc il y a الجملة هذه تقريبا فهي هذا التعبير دائما كنحاول نعاودو في لي برودكسيون اكريت يعني كيولي منهجيه كتولي عندي محفوظه. donc les gens pratiquant يعني الناس اللي كيمارسوا الشعوذه ils défendent leur pratique يعني كيدافعوا على هذه الممارسه ديالهم par un bon nombre d'arguments بواحد العدد كبير من les arguments. D'accord? Donc, je commence par le premier lien logique, les radines à taille bien sûr, les radines à taille les liens logiques, le premier argument d'hier. Ils pensent, comme on a dit, les gens qui marchent sur le ils pensent que grâce au pouvoir magique, يعني بفضل دوك القدرات السحرية يعني بفضل القدرات السحرية شنو كيظنوا أن هاد لي مالادي سو غيريس رابيدمون أن يعني الأمراض كيتعالجوا يعني بسرعة et à des prix à la portée de tout le monde بأثمنة يعني اللي هي في متناول الجميع. d'accord هذا لو بروميير ارغومون. دونك غادي نعطي واحد لو سيبور ديال هذا الارغومون يعني alors que un traitement médical في الوقت اللي un traitement médical مالو il dure longtemps يعني ما كيكونش رابيدمون كياخذ بزاف ديال الوقت voire même des années يعني يقدر يكون مثلا الانسان كيتعالج يعني طبيا مده سنوات en plus de son côté de son coût élevé يعني زياده على ذلك هذاك الثمن ديال العلاج اللي تيكون مرتفع. داكوغ دونك انا عطيت الارغيومون الاول وعطيت لو سيبور دارغيومون يعني دعمت هذاك الارغيومون ديالي. La deuxième chose, donc le deuxième argument اللي غادي نعطي c'est que les mausolées هما الأضرحة ولا les marabouts. donc les mausolées elles constituent un refuge spirituel يعني كي هما تيكونوا واحد الملجأ روحي donc spirituel de guérison ملجأ روحي ديال التشافي et d'apaisement يعني l'apaisement يعني ديال الراحة الذهنية. داكوغ دونك باش يرتاح الذهن ديالكم pour se guérir باش تشافى donc هاد لي موزولي كيعتبروهم des refuges. donc هذا l'argument ديالي et je donne le support d'argument كيقول لي هنايا علاش car les médecins n'ont pas la foi حيت هاد الناس كيقول لك بدا les médecins ما عندهمش ديك la foi et la croyance يعني ما عندهمش ديك la foi ديك la croyance ما عندهمش داك الايمان ولا ديك النيه يعني ماشي ديك النيه ولا لو ميستيسيزم او داك التصوف اللي تيخليهم يعني يوصلوا انهم يعني يعالجوا الناس بحال الفقيه الي مغربو بحال مثلا الفقهاء ودوك اولياء الله الصالحين. داكوغ دونك عطيت جوج ديال لي زارغومون ديالي اللي على الناس اللي كيمارسوا هاد الشعوذه ولا هاد لي براتيك هادو. جو باس دونك لو دوزيام باراغراف في لو ديفلوبمون يعني انا مازال في العرض دونك غادي نمشي للدوزيام باراغراف. لو دوزيام باراغراف هو اللي تيكون فيه لا في بيرسونيل ديالي غادي نعطي فيه الراي الشخصي ديالي بلس لي زارغومون بيان سور. دونك بيرسونيلمون يعني شخصيا je serais tenté de dire يعني غادي نقول que la superstition est une fausse croyance هي واحد الايمان مزور
فايبل يعني قابل للدحض ولا قابل للانتقاد et non raisonnable غير منطقيه. دونك هي واحد الممارسه اللي هي غير منطقيه. داكوغ علاش دونك pourquoi donc je donne les arguments ديالي علاش كنقول هادشي. premièrement le premier argument cette croyance reste toujours un obstacle devant le développement. donc هاد يعني هاد الايمان ولا هاد الخرافه هادي donc elle reste toujours un obstacle. هي دائما كتبقى واحد الحاجز devant le développement scientifique et culturel. هي كتبقى دائما واحد الحاجز ضد يعني التطور العلمي والثقافي ديال المجتمع de la société. علاش دونك غادي نفسر puisque les gens حيت الناس n'osent pas mettre des phénomènes superstitieux à un questionnement logique. حيت الناس يعني حيت لي جون نوز با ما كيزعموش ولا ما يقدروش انهم يحطوا هاد لي فينومين مثلا هاد الظواهر اللي هي خرافيه ما يقدروش يحطوهم دوفون دي كيستيونمون لوجيك قدام واحد الاسئله منطقيه. ما يقدروش يجاوبونا على واحد الاسئله منطقيه ريزونابل يعني كابابل دو ديفوالي لور فيريتي اللي تقدر تبين لنا الحقيقه ديال هاد الشعوذه. دونك فسرت انا علاش لارغيومون ديالي علاش هادو علاش توجور سون دي اوبستاكل دوفون لو ديفلوبمون سيونتيفيك. باغ كونطخ يعني لي فينومين مثلا سيونتيفيك ولا الظواهر يعني العلميه كنقدروا نفسروها ولكن الظواهر الخرافيه ولا الشعوذه ما كنقدروش نفسروهم يعني كنفسروهم غير بالروحانيات. De plus, donc je donne le deuxième argument. De plus, la majorité qui consulte يعني الأغلبية اللي كيمشيو عند هاد لي فقيه لي فوايون يعني دوك الناس الأغلبية اللي كيمشيو عندهم مالهمش. Ils sont des gens ignorants et de faibles croyances religieuses. هما واحد الناس اللي هما يعني ignorants يعني جاهلين et de faibles croyances عندهم واحد الإيمان عندهم يعني واحد الإيمان ضعيف واحد الإيمان ضعيف ولا واحد الروحانية الدينية ضعيفة. ou bien ou là des pauvres يعني فقراء qui croient que les traitements médicaux coûtent fort cher. ولا هما الناس اللي كيكونوا فقراء واللي كيظنوا ان هذوك لي تريتمون ميديكو يعني دوك العلاجات الطبيه coûtent fort cher يعني غاليه بزاف. Donc finalement pour donner le dernier argument ديالي باش نعطي le dernier argument certains voyants prescrivent des médicaments sous forme des plantes médicinales non testées scientifiquement. يعني certains voyants l'argument الاخر ديالي ولا الثالث donc certains voyants يعني بعض لي voyants يعني دوك الشوافات ولا اللي كيشوفوا donc prescrivent يعني كيعطيو دي ميديكامون يعني كيعطيو ادويه sous forme de plantes médicinales يعني على شكل يعني نباتات طبيه non testées scientifiquement اللي هي ما مجرباش علميا متفقين et qui peuvent avoir des effets nuisibles sur la santé des gens. اللي يقدر يكون عندهم بالتالي يقدر يكون عندهم واحد des effets nuisibles يعني بعض الاضرار على الصحه ديال الانسان. Donc très bien, j'ai donné donc 3 arguments avec les supports dialogue. Ça c'est le développement ديالي. غادي نمشي la conclusion ديالي. Donc pour conclure ou en guise de conclusion يعني ختاما certes les traitements médicaux sont des fois trop chers et nécessitent une période pour se guérir. يعني من المؤكد ان les traitements médicaux sont des fois trop chers. بعض المرات يعني ديك العلاجات الطبيه راه كتكون فعلا غاليه et nécessite une période pour se guérir وكتحتاج يعني واحد المده طويله باش دونك pour se guérir باش يتشافى الانسان. ولكن nous sommes toujours حنا دائما nous sommes toujours sûrs de leurs résultats positifs. ولكن حنا دائما متاكدين وتنكونوا على يقين من لي ريزولطا يعني من النتائج الايجابيه ديال لو تريتمون ميديسينال ولا لي تريتمون ميديكو. داكور aussi يعني زيادة على ذلك l'État doit fournir يعني الدولة doit fournir de bons services médicaux يعني خصها توفر يعني دي سيرفيس يعني خدمات طبية اللي تكون مزيانة à des prix abordables يعني بأثمنة اللي تكون يعني في متناول الجميع abordable des prix abordables pour toutes les catégories sociales يعني لجميع الفئات يعني لجميع الفئات ديال المجتمع يعني منهم الفقراء او الاغنياء ما كيهمناش. المهم هو انه يكونوا دي سيرفيس ميديكو مزيانين ا دي بري اللي هما حتى هما مزيانين يقدروا عليهم الناس.
Donc j'espère que la production ديال اليوم تكون هي مهمه بزاف وتكون يعني تنفعكم avec des arguments مع du vocabulaire اللي هو مهم بزاف. نتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو مزيان وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. وطبعا ما تنساوش تخليو دونك واحد جيم في لا فيديو et des commentaires aussi d'encouragement ou des questions اللي عندكم اسئله ولا شي حوايج اللي ما فهمتوهمش. Donc je peux répondre à toutes vos questions et merci de suivre ma vidéo.